ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ كالعادة معاكم حسام في فيديو جديد وهاتف جديد. النهاردة ان شاء الله الفيديو بتاعنا والهاتف بتاع النهاردة هيكون هو بوكو اكس 5 برو النسخة ال 5 جي. شركة شاومي اعلنت عن الجيل الجديد من الهواتف البوكو اكس 5 برو 5 جي اللي بتيجي مع بعض التحسينات منها المعالج الجديد من شركة كوالكوم. البوكو اكس 5 برو بيجي بتصميم هواتف بوكو اللي هو المعتاد اللي بتستخدمه الشركة دايما، ولكن ضافت له بعض اللمسات المميزة للنسخة دي اللي هنتعرف عليها دلوقتي. فتعالوا بينا نتكلم على جميع مواصفات البوكو اكس 5 برو ومميزاته بالإضافة للعيوب والنقط السلبية اللي موجودة فيه علشان تقدر تحدد وتقرر إذا كان الهاتف ده مناسب ليك ولا لأ. طبعا قبل ما نتكلم عن التصميم بتاع الهاتف وشكله وكل حاجة عنه هنفتح الكرتونة علشان نشوف ايه اللي بيكون موجود جواها. أول ما نفتح الكرتونة بتاعت بوكو اكس 5 برو ده اللي هنلاقيه موجود في الداخل. طبعا اعتقد هنا هيكون فيه الدبوس المعدني اللي بفتح بيه الشرائح، كتيب التعليمات والكفالة بتاعت التليفون، وكفر شفاف دايما بيطلع مع هواتف شاومي. هو ده الكفر الشفاف اللي بيجي مع الهاتف، بالإضافة إلى أدابتر الشحن اللي هو 67 واط. زي ما انتم شايفين 67 واط ده سريع جدا، هنتكلم عنه بالتفصيل لما نروح عند البطارية. واير الشحن اللي هو يو اس بي تايب سي طبعا علشان يدعم الشحن السريع. يبقى هي دي كامل محتويات العلبة بتاعت البوكو اكس 5 برو: ادابتر، واير شحن، كفر شفاف، كتيب التعليمات، والدبوس المعدني، والكفالة بتاعت الهاتف. ودلوقتي بقى نبتدي بالتصميم ومواد التصنيع بتاعت الهاتف. الظهر بتاع البوكو اكس 5 برو بيشبه بنسبة كبيرة قوي نفس الظهر بتاع سلسلة الاوبو رينو 7 والاوبو رينو 8. الظهر ده مصنوع من البلاستيك. الاطار الجانبي او الفريم برضو مصنوع من البلاستيك، وبيحتوي على زر الباور، ازرار التحكم في الصوت، السماعة الخارجية اللي نوعها ستيريو، منفذ الشحن اليو اس بي تايب سي، والدرج بتاع الشرائح. اما الشاشة زجاجية، الواجهة الامامية زي ما انتم شايفين فيها الثقب بتاع السيلفي بتاعة الكاميرا، والحافة السفلية كبيرة. البوكو اكس 5 برو بيجي بثلاث الوان: اللون الجري او الاسود اللي انتم شايفينه ده، ولون تاني ازرق، واللون الثالث هو اللون الاصفر. اما وزن الهاتف فهو 181 جرام فقط. البوكو اكس 5 برو مقاوم لقطرات الماء والغبار بمعيار الاي بي 53، بس مش معنى كده ان التليفون ضد الميه، لا، هو مقاوم للميه. يعني اذا جه عليه ميه عذبه او ميه مطر مفيش مشكله، لكن ميه بحر هيكون في مشكله كبيره. بوكو اكس 5 برو بيدعم شبكات الاتصال الجيل الثاني والثالث والرابع والخامس. المكان ده بتاع الشرائح اقدر اركب فيه خطين اتصال نانو سيم، بس ما اقدرش ازيد ميموري، وهنتكلم بالتفصيل لما نروح عند نقطة الميموري. ودلوقتي خلينا نتكلم على نقطة مهمة جدا، وهي الشاشة بتاعة البوكو اكس 5 برو. حجم الشاشة ده 6.6 انش. الجميل فيها ان نوعها اموليد. اما دقة الشاشة دي فهي 1080 في 2400 بكسل بكثافة بكسلات 395 بي بي اي بكسل في البوصة الواحدة. الشاشة بتستحوذ على 87% من الواجهة الأمامية للتليفون. أقصى سطوع للشاشة 900 شمعة عشان يخليك تقدر تتحكم وتستعمل التليفون تحت أشعة الشمس القوية بدون أي مشكلة. كمان الشاشة فيها بعض المميزات والتقنيات الجميلة زي الدولبي فيجن والاتش دي ار 10 بلس. اما بقى معدل تحديث الشاشه ده فهو الاعلى لانه 120 هرتز، وعلى فكره تقدر تتحكم فيه عادي جدا من خلال الاعدادات بتاعه الموبايل. يعني اقدر اخلي معدل تحديث الشاشه اقل او اكتر على حسب استعمالك انت. والاجمل ان الشاشه دي عليها طبقه حمايه من جوريلا جلاس 5 علشان تحمي التليفون من الخدوش ومن الصدمات. اما السرعه بتاعه البوكو اكس 5 برو فالجهاز سريع جدا. الدخول والخروج ما بين البرامج سريع. ده ليه؟ لان المعالج من شركه كوالكوم. المعالج هو كوالكوم سناب دراجون 778 جي 5 جي بمعماريه 6 نانو اوكتا كور. وعلى فكره المعالج اللي موجود في البوكو اكس 5 برو ده نفس المعالج اللي موجود في هاتف سامسونج جالاكسي اي 73 وهونر 70. اما بقى بالنسبه لبصمه الاصبع في المكان ده فهو نفس الزر اللي بقفل وبفتح بيه التليفون، او نفس زر الباور ممكن اخليه بصمه الاصبع بتاعتي، او اخلي بصمه الوجه بتاعتي من خلال الكاميرا الاماميه هنا، او من خلال الطرق التقليديه العاديه جدا زي الباسورد. اما بالنسبه لمساحه التخزين فهو بيجي بوكو اكس 5 برو نسختين اتنين فقط. مثلا زي النسخه اللي معانا دي اللي هي 256 جيجا مع
8 جيجا رام، وفي نسخة تانية 128 جيجا مع 6 جيجا رام. على حسب بقى الدولة اللي انت فيها هيكون متوفر النسخة بتاعتك. بس في معلومة مهمة جدا قلتها في اول فيديو حابب ان انا اعيدها تاني، هو انك المكان ده تركب فيه شريحتين، ما تقدرش تزيد ميموري كارد للاسف. اقصى حاجه معاك شريحتين، يعني هتاخد ال 128 او ال 256، لازم تكون عامل حسابك مفيش ميموري زياده. نظام التشغيل اللي موجود في البوكو اكس 5 برو اندرويد 12 مع واجهه MIUI 14 المعدله طبعا لاجهزه البوكو، والواجهه دي فيها بعض المميزات زي الوضع الليلي، دعم الوضع الليلي طبعا، وضع القراءه بتاع حمايه العين، وضع سطوع الشمس. الهاتف بوكو اكس 5 برو مزود بمجموعه من المستشعرات، اهمها التقارب، التسارع، البوصله، الجيروسكوب، والضوء. في منفذ للسماعه السلك الاي او اكس هنا كده موجوده في الموبايل، ولكن ما بتجيش داخل كرتونه زي ما احنا شفنا. بس الجميل ان السماعات الخارجيه بتاعت الهاتف نوعها استيريو، فالتليفون صوته عالي جدا. خلينا ننتقل لحاجه مهمه جدا، وهي الكاميرا الخلفيه بتاعت الهاتف. 1 2 3 مع الليد فلاش، 3 عدسات مع الليد فلاش. العدسه الرئيسيه دي دقتها 108 ميجا بكسل، بتدعم التركيز التلقائي ودي الرئيسيه. عندك عدسه ثانيه دقتها 8 ميجا بكسل، تصوير بزاويه واسعه او الالترا وايد انجل. اما العدسه الثالثه فهي 2 ميجا بكسل بتاعت التصوير عن قرب اللي هو الماكرو. لو هتصور فيديو بالكاميرا الخلفيه دي تقدر تصور فيديو بتقنيه ال 4K والفول اتش دي، وتقدر تزود كمان معدل اطارات في التصوير علشان تخليك تعمل فيديو سلو موشن بجوده عاليه. اما لو انتقلنا للكاميرا الاماميه بتاعه الهاتف فهي عدسه واحده هنا، الثقب اللي موجود في الشاشه دقتها 16 ميجا بكسل فقط، ولو هصور بها فيديو اعلى تقنيه معاك 1080 بكسل اللي هي فول اتش دي. بعض المميزات الجميله اللي موجوده في الكاميرا الخلفيه هنا كده زي الليد فلاش، طبعا موجود في كل التليفونات، بس في وضع ليلي، في بورتريه، في اتش دي ار، بانوراما، الفلاتر، فلوجات، والتصوير الزمني. الباتري او البطاريه بتاعه البوكو اكس 5 برو غير قابله للازاله، حجمها 5000 ملي امبير، بتدعم الشحن السريع التربو تشارجنج اللي احنا شفناه جوه اللي هو كان 67 واط، طبعا من خلال المنفذ اليو اس بي تايب سي علشان يتحمل الشحن السريع ده. اما بقى الهاتف فهو بيدعم تقنيه الان اف سي. لو حد بيسال عن تقنيه الان اف سي ده اللي هي الدفع من غير تلامس، يعني اقدر ادفع الحاجات اللي انا بشتريها من خلال الموبايل، ده اسمها تقنيه الان اف سي، او ده اهم مميزاتها يعني. وتقنيه الاي ار بلاستر اللي بتخليني اتحكم في التليفون كانه ريموت كنترول، يعني التليفون نفسه اللي في ايدي ممكن اخليه زي ريموت، اتحكم في كل الاجهزه الكهربائيه اللي موجوده في البيت من خلال برنامج او تقنيه الاي ار بلاستر اللي موجوده في اجهزه البوكو. اما تقنيه البلوتوث الموجوده في البوكو اكس 5 برو فهي 5.2. طب هل معنى كده ان الجهاز ملوش عيوب؟ لا، هو فيه بعض العيوب. اول عيب ان نظام التشغيل اندرويد 12 المفروض الاحدث اللي هو 13، ولكن على كل حال كده كده هينزل ابديت جديد. تاني حاجة او تاني عيب انك ما تقدرش تزود للاسف الميموري كارد بتاع الهاتف، يا نسخة 128 يا 256 ما تقدرش تزيدها. اما العيب الثالث فهو ان الكاميرا الخلفية بتاعة الماكرو او تصوير عن قرب ضعيفة جدا، وكمان زي ما شفنا جوه الكرتونه مفيش سماعه سلك اي او اكس مع ان في منفذ للسماعه الاي او اكس تايب. كام سعر التليفون؟ البوكو اكس 5 برو النسخه ال 128 جيجا مع 6 جيجا رام سعرها $300. طيب بالنسبه للنسخه اللي معانا دي اللي هي 256 جيجا مع 8 جيجا رام، النسخه دي سعرها $350 او حوالي 12900 جنيه او 1700 ريال. دي كانت مراجعة سريعة على البوكو اكس 5 برو. ان شاء الله الفيديوهات اللي جاية هيكون بوكو اكس 5 العادي وسعره وايه اللي موجود داخل الكرتونة، وان شاء الله فيديو هنعمل بينهم مقارنة. اللي عنده اي سؤال يكتبه في الكومنتات. اشوفكم في فيديو جديد وهاتف جديد قريب. سلام.